حيا الله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامه. طبعا اليوم رجعت لكم بهذا الفيديو، حبيت ان اوضح لكم عن السكريبت ابو 13 ميزة. ابو 13 ميزة السكريبت حق لعبه كود 16. طبعا السكريبت راح يكون شغال، اي مشاكل ما بي. الناس اللي اشترته من عندي والناس اللي حصلت عليه راح يكون شغال بالتحديث 1.22. السكريبت راح يكون بوضعيه جيدة وما بي اي مشاكل من ناحية ال aim assist. طيب يا شباب، السكريبت اذا تردون نضيف عليه ميزات انتم تطلبوها على السكريبت، راح السكريبت موجود، يعني السكريبت موجود. وانه اذا لقيت فد ميزة ببالي انه تطلع من بالي او تطلع عن طريق فكرة او تجي فكرة من المتابعين على السكريبت، الميزة نضيفها للسكريبت يصير 14 ميزة مو 13 ميزة، صار 14 او 15 ميزة. فما عليك يا صاحبي انه تذكرنا او فد فكرة عندك تكتب لنا من التعليقات تقول ابو زهراء هذا السكريبت التحديث الجاي ناقصه هاي الحركة سويها بالسكريبت، على مود انه السكريبت نقدر نطوره انا وياك نطوره للسكريبت. طيب يا شباب، لهنا وراح اعوف هاي المقدمة لكم وتشاهدون الفيديو، ولهنا راح اقول لك اذا ما كنت مشترك بالقناة اشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات وخلي like لهذا الفيديو، ونقول لكم في امان الله. حاط سلاح ازرق، هذا ابو الجيب عمي سوى الحركة الله يرضى عليك. تعال عمي تعال خلينا نلعب، يلا تعال الله يلا عمي شوفوني عضلاتكم، روح. اول واحد علام نعلس والثاني نعلس وقت الاخر غلطين. لا يوخر يا سيدي يا سيدي، لك شانك في هذا حلاوي عمي ده ارقص يلا خليه يخليه كلهم. لك سويت حركة ما حد يقدر يسويها والله. مولر ما عمي وين ما ساعة ترى. يا سيدي يا سيدي قلت له مصطفى اشيل واحد جد الثاني يطلع ما ادري مين. لا لا انزل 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 لا تقف هنا، انزل تعال هنا تعال هنا على شلته دي اعتبرك علاوي. يا رح بدي كنت رحمه الوالدين. شفت الثاني. مقابل ولي. شفت الثالث. عافية رحبه عافية. رحبه هذا نايم ورا السيارة. وهذا الرابع. طلع واحد. واحد سيوف ابو داوود، واحد شو الوحوش ابو زهراء. وغير سوى عاد reload، غير سوى reload. اي والله يا في البيت في البيت. ذولا كلهم باللوبي. UAV online. لقياتهم مقنبرين مصطفى هنا كلهم. ابلع. هذا واحد. لا اله الا الله. كلهم قنبرة الجماعة يا ابو. لك هذا نايم ورا، لا باللوفه باللوفه نايم باللوفه. شوف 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 خلاص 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 ثلاثة شلت انا واحد.